السلام عليكم خاوتي. معكم خوكم زكي من الوهرن. راك تشوفوا هذا الفيردي هذا، غادي نورو لكم كيفاش ان شاء الله غادي ندريسوه. تدريس ان شاء الله باش يولي والف. هذا راه عنده قريب شهر في الكاجا، شاولا مازال ما مرتبش غايه. نكون نورو لكم خوتي كيفاش نرتبوه بطريقه جد سهله. بسم الله. يا الله. كدا بشويه بشويه بدا يوالف، بشويه بشويه حتى يوالف. يوالف. بشويه تيوالف بنادم. راه غير بشويه بشويه بدا يقرا فيها كونفيونس، بدا يقرا في لا كونفيونس.